حضراتكم عن الكشف عن الشقوق الحمضيه HCl. كلمتكم قبل كده على الكربونات والبي كربونات. هكمل الكشف على الشق، يبقى انا هتكلم الاول على الشق اللي هو الكبريتيد. شق الايه؟ شق الكبريتيد. لما نيجي نكشف على شق الكبريتيد دوت حضراتكم هناخد الملح الصلب اللي هو ال Na2S طبعا، زائد المفروض هاخد HCl اللي هو الكاشف بتاعي، هاخد الملح الصلب مع الكاشف بتاعي اللي هو AQ طبعا دايل HCl، هتديني 2 NaCl زائد المفروض هيطلع لي ال H2S. ال H2S ده غاز عديم اللون، غاز عديم اللون ذو رائحة كريهة، ذو رائحة كريهة، ويسود ورقة مبللة بأسيتات الرصاص. نشوف بقى معادلة الورقة المبللة بأسيتات الرصاص اللي هي هتبقى CH3COO/2PP زائد حضراتكم هناخد طبعا اللي هو الغاز اللي معايا اللي هو ال H2S، هيديني هنا المفروض الحمض، هيطلع لي حمض الاسيتيك او ما يسمى بحمض الخليك زائد البي بي اس ادي الراسب الاسود. ده بالنسبه لشق الكبريتيد. التجربه دي الاساسيه طبعا، دي حضراتكم التجربه الاساسيه. طب التجربه التاكيديه بتاعتها، التجربه لو عاوزين ناكد هناخد الملح بس ما بناخده، بدل ما بناخده حضراتكم بناخده ماده صلبه، بناخده محلول في الماء اللي هو الاي كيو. هضيف عليه الاي جي اللي هو الكاشف بتاعي هنا بقى الاي جي ان او 3 في التجربه التاكيديه. هيطلع لحضراتكم هنا 2 NaNO3 طبعا، هنا اي كيو هنا اي كيو هنا اي كيو، هنا كان جي وهنا اي كيو عادي مفيش مشكله، وهنا طبعا ده اي كيو حمض وده اس راسب. طيب هرجع هنا تاني يبقى ال Na2S اهو خدته مع ال NaGNO3، ال Na هتاخد ال NO3 هيتفضل لحضراتكم ال AG2S. ده اسمه ايه؟ اسمه كبريتيد الفضه، كبريتيد الفضه راسب ايه؟ راسب اسود. شكرا. ده بالنسبه لاول واحد، الشق اللي هو الثالث معايا اللي هو شق الايه؟ الكبريتيد. طيب خلصنا من شق الكبريتيد التجربه الاساسيه والتجربه التاكيديه. تعالوا نشوف الشق الثاني. حضراتكم الشق الثاني هنكشف على المفروض هناخد مثلا الكبريتيت. الكبريتيت اللي هي ايه؟ اللي هي SO3. طيب تعالى ناخد التجربه التاكيديه بتاعتنا الاساسيه Na2SO3. طبعا هناخده ملح صلب طبعا اللي هو كبريتيت الصوديوم، هضيف عليه ال HCl اللي هو حمض الكبريتيك، اخد منه 2 حمض الهيدروكلوريك المخفف دايل، وادي الاي كيو. هيطلع لحضراتكم ان خلاص خدنا الشق ده، احنا دلوقتي بنتكلم عن الاس او اس 3 اهو تاني. طيب احنا خلاص هنجي ناخد 2 Na، هتاخد السي ال طبعا 2 NaCl كلوريد الصوديوم، ويطلع مع حضرتك هنا H2O اللي هي الميه، ويطلع مع حضرتك يا حبيبي ال SO2. ده انا يركز على ده غاز عديم اللون، ايوه ده غاز عديم اللون ذو رائحه المفروض ده نفاذه، ذو رائحه نفاذه، وده بيخدر المفروض ورقه مبلله بثاني كرومات البوتاسيوم المحمضه بحمض الكبريتيك المركز. يبقى تقول لي اعمل لي المعادله دي يا مستر كده، اقول لك عينيا حاضر. احنا قلنا ثاني كرومات البوتاسيوم، يبقى هتقول لي K2Cr2O7 زائد قلت محمضه بحمض الكبريتيك يبقى H2SO4 زائد هتاخد ال SO2 الغاز بتاع حضرتك. يديني هنا يا مستر طبعا هيطلع لحضرتك ال K2SO4 زائد هيطلع كبريتات بوتاسيوم، ويطلع عند حضرتك Cr2SO4 باي 3 زائد ال H2O. يبقى طلع عند حضرتك طبعا هنا كبريتات البوتاسيوم، وطلع اللي هي كرومات الكبريتات الكرومات، وطلع مع حضرتك الميه. وفي الحاله دي احنا طبعا بنقول المفروض هنا دي التعلقه اللي هو يخدر الورقه المبلله، يعني هيزول لون الكرومات ويتحول من البرتقالي يتحول للون الاخضر. طيب تيجي حضرتك تقول لي طب المعادله التاكيديه هنا هناخد ايه؟ هاخد الملح بس بدل ما هو صلب هاخد الملح تاني اللي هو ال Na2SO3 اللي هو كبريتيت الصوديوم. خدوا حضرتك بقى المره دي مع الاي جي NO3. دي التجربه يا مستر التاكيديه، دي التجربه التاكيديه، لكن دي كانت التجربه الاساسيه بتاع حضرتك مع الاتش. هنيجي نكمل هنا التجربه دي اهي. ال Na طبعا هتاخد ال NO3 وتطلع يبقى 2 NaNO3 زائد حضرتك الاي جي هتاخد الاس او 3 يبقى يطلع AG2SO3
طيب هنا كده المفروض هتحط هنا كام؟ 2 عشان معادلتك تطلع موزونه. الاي جي 2 اس 3 ده ايه؟ ده راسب ابيض ايوه يسود بالتسخين، راسب ابيض يسود بالايه؟ بالتسخين، راسب ابيض يسود بالايه؟ بالتسخين، ده الراسب اهو. كده بيكون خلصت لحضرتك من الشق الثاني. خش على الشق اللي هو الرابع بمعنى صح من 6، لان انا كنت قلت الكربونات والبي كربونات والاس اللي هي الكبريتيت وادي الكبريتيت. خش لي حضرتك على الشق الخامس ويبقى فاضل مع حضرتك الشق السادس. خلينا في الخامس الاول اللي هو ايه؟ اللي هو هناخد مثلا بدل كبريتيت حضرتك ناخد مثلا النيتريت، نتكلم على شق النيتريت ونخلص من شق النيتريت اللي هو ال NO2. هنبدا ناخد الملح، يعني لازم ناخد الملح يكون فيه نيتريت، ايوه طبعا. هاخد حضرتك ال NaNO2 اهو، ادي نيتريت الصوديوم، احط عليه الكاشف بتاعي اللي هو HCl، طبعا ضايل يعني مخفف. هيطلع لحضرتك ال Na هتاخد الCl زي ما احنا اتعودنا خلاص، ال NaCl قلنا ده لازم يكون ملح صلب، والملح والحمض بيكون AQ وطبعا ده AQ. طيب هيطلع لي ال NaCl وال HNO2 هتتاخد مع بعضها، يبقى HNO2 ده اسمه ايه؟ اسمه حمض النيتروز، اسمه حمض الايه؟ النيتروز. خد لي حضرتك 3 من حمض النيتروز، 3 HNO2 حلله وسخنهولي، هيطلع لحضرتك المفروض ال HNO3 زائد ال H2O زائد ال NO، هيطلع اكسيد النيتريك. حضرتك هترجع تاخد لي اكسيد النيتريك، هتاخد اكسيد النيتريك اللي هو ال NO، هيتاكسد في وجود الهواء الجوي N2 يطلع لي 2 NO2. هظبط بقى المعادلات معلش دقيقه واحده، هنا 3 H هنا 1 وهنا 2 3 ماشي، 3 N هنا ادي N وادي N، يبقى نحط هنا كام؟ 2، يبقى كده ال N هنا 2 وادي واحده 3، 3 في 2 ب 6 اكسجين عند حضرتك ادي 3 وادي المفروض 2، يبقى كده 5 واحده 6، المعادله فوق مظبوطه. بص لي على اللي تحت دي، احط هنا 2 N 2 اكسجين و2 يبقى 4، 2 في 2 بكام؟ ب 4، يبقى كده التجربه التاكيديه الاساسيه، يبقى دي كده التجربه الاساسيه بتاعت الناي. طلع ده ايه بقى عشان ما ننساش؟ ده ابخره بنيه حمراء، هيطلع عند حضرتك بنيه ايه؟ حمراء. هتقولي طيب التجربه التاكيديه بتاعتهم. التجربه التاكيديه هناخد ال NaNO2 زائد هنحط عليها بالمنجنات البوتاسيوم KMNO4 زائد H2SO4. سهل حضرتك، انا هاخد بالمنجنات البوتاسيوم عشان يزول لون البرمنجانات، هيطلع عندي هنا المفروض ال NaNO3 زائد K2SO4 زائد ال MnSO4 زائد ال H2O. كلام سليم. بص معايا في المعادله التاكيديه، بص تاني في المعادله التاكيديه يا بابا، هتلاقي هنا نيتريت صوديوم مع KMNO4 اللي هو بالمنجنات البوتاسيوم، هيزول اللون البنفسجي وتختزل وتصبح عديمه الايه؟ عديمه اللون. طيب هكشف عليها، انا كشفت على المفروض قبل كده ال HCO3 وال CO3، وكشفت النهارده على الاس، كشفت على كمان الاس او 3، خلاص كده كشفت على ال NO2. كل الشكوك دي 1 2 3 4 5، فاضل معاك اخر واحد زي ما بقول لحضرتك الاس 2 او 3 اللي هو السيركابيتال. تعالى نحط التجربه الاساسيه بتاعته. هتاخد ال Na2S2O3 اسمه ايه يا بابا؟ هتقول لي اسمه ثايوكبريتات الصوديوم، خلاص مظبوط. حط عليه الكاشف بتاعك، الكاشف بتاع المجموعه اللي معاك HCl لازم يكون ايه؟ لازم يكون طيب، حفظناه يا مستر على طول، هنا اس وهنا لازم يكون EQ طبعا، عشان بناخد في الصلب دائما في الاساسيه بتاخد الملح صلب. التجربه الاساسيه دائما الملح اللي مع حضرتك يكون صلب. طيب خش هنا ال Na هتاخد الCl، يبقى هيطلع ال NaCl اهي زائد هيطلع معاك الميه، طبعا هيطلع معايا ميه اللي هي ال H هتاخد ال O H2O، ويطلع كمان ال SO2 زائد ال S معلق اصفر. ده معلق ايه؟ هتقول لي ده معلق اصفر. ده معلق ايه؟ اقول لك معلق اصفر. هو ده اهم حته معاك في الموضوع. طب المستر ما ده طلع معايا قبل كده في الكبريتيت، عارف اللي هو السيتوز والرائحه النفاذه اللي بيفضلوا رقم ولا لسه قايله لك. لكن اللي هيميز ما بين الكبريتيت والثايوكبريتات المفروض اللي هو الاس. هناك يطلع الاس او 2 فقط اللي هو ذو رائحه نفاذه، ذو رائحه نفاذه بيفضل الورقه المبلله لثاني كربونات البوتاسيوم، ولكن فقط هناك. لكن في الثايوكبريتات هيطلع معاك معلق اصفر من الكبريت. اول ما اشوف معلق اصفر من الكبريت
يبقى لازم الشق السالب معايا يكون الاس 2 او 3. هتيجي تظبط المعادله، معلش هنا 2 صوديوم يبقى لازم تحط هنا 2، بقت 2 كلور لازم تحط هنا 2، بقت 2 كلور هتلاقيها ظبطت مع حضرتك 2 صوديوم 2 صوديوم 2 هيدروجين 2 هيدروجين 2 كلور يبقوا 2 كلور مع حضرتك 2 اس ادي 1 او 1 يبقوا 2 مع حضرتك ادي 3 او ادي 2 1 مظبوطه. خش على التجربه التاكيديه. بالنسبه للتجربه التاكيديه هنا ما باخدش مع نترات الفضه، ركز في دي، هنا مش باخد مع نترات فضه، انا هاخد الملح اللي هو ال Na2S2O3 زائد الاي 2 باخده مع اليود. شفت بقى؟ غيرت شويه، هنا كنت اخدت مع في التجربه التاكيديه مع الاي جي NO3 في الحالتين، لا هنا هغير هاخد مع الاي 2. بص حضرتك عشان تطلعها مظبوطه كويس من الاول حط لي هنا 2 هتبقى جايه معاك. هتاخد 2 من هنا Na تاخد الاي اللي هو يوديد الصوديوم، خلاص طلع لك 2. بص معايا 2 من الاربعه فاضل كام؟ هتقول لي فاضل 2، اقول لك حط يا عم Na2 اهي. طيب الاس هنا 2 في 2 بكام؟ ب4، يبقى هتحط حضرتك اس 4. هنا المفروض 2 في 3 ب6 حط او ب6 اللي هو رباعي ثيونات الصوديوم اهو طلع معايا. ويزول اللون البنفسجي، ايوه يزول اللون البنفسجي لليود. شكرا اكتفي حضراتكم طبعا ده الكشف عن HCl، اكتفي بحضراتكم كده بالكشف على ال HCl، وهقول في الحلقه القادمه ان شاء الله الرحمن الكشف على ال H2SO4 مجموعه ال H2SO4. وشكرا والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.